سيدي المحترم، اهلا بك. السلام ورحمة الله وبركاته سي العربي، السلام على الجماعة اللي معنا والناس اللي يشاهدوا فينا خويا. موضوع جد حساس، يعني احنا ما نبغوش نتكلموا على السياسة بزاف، ولكن عزة البلاد هي التي دفعتنا لذلك. تطاول المغاربة على الجزائريين في مواقع التواصل الاجتماعي خاصة، تطاول لا حدود له، يعني تجاوز كل حدود. سيدي المحترم، أنت كيف تدافع عن بلدك الأم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. العربي، بطريقتك الخاصة بالطبع. هادو ناس أولاد الزنا، هادو أولاد الزنا، أولاد الفسق، ناس اللي ما بغاوش، كما يقول لك، ما بغاوش يحشموا. حنا كما يقول لك حنا نخدموا ما نهضروش، حنا مسائل تاعنا ما يخدموا، حنا نهضروا نجاوبوا هاد الناس. ماشي راني على المغاربة، كاين اللي شرفاء، فهمني، نهضروا على الناس هادو اللي واحد تيبو اللحية، تيبو داعيه، يعرف القران، يعرف يفسر القران، فهمني، وتصيبو نهار العيد الصغير يسلم يركع الواحد ربي خالقه، مخلوق ماشي خالق، تصيبو يركع الواحد مخلوق. يركعون لغير الله، يركعون لغير الله. وتصيبو يفتي على الجزائر، يفتي على المسائل الدولة الجزائرية، يحلموا بالصحراء، يحلموا بتندوف، معليش حلم يقعدوا يحلموا، معليش يحلموا. وما حنايا هو هذا الملك تاعهم من يهدر على الجزائر يروح للروس، بينا باللي راح للروس، يقول لك شي يجيب، شا راح يجيب من الروس؟ واحد قال لي ودي الملك راح للروس، قلت له شا راح يجيب؟ ها راح يجيب الخشية تاع الرقاد، شا راح يجيب؟ ولا راح يعمروه، توحش فماك توحش راح يعمروه، مالك راح يعمروه. وهذا عربي انت الساعة منا نهضرو، قلت لي ودي كلام خطير منا ونهضروها. هذا ماهوش ود اصلا، ود الملك حسن ثاني، هذا رامسيس سيس، هذا النمرود ماهوش ود محمد حسين الثاني، حسن الثاني كما يقولوا، رامسيس deux، ماهوش ولدو، الابن تاعو الاصلي، ابن مرشد جا في 1948، يهودي جا مستشار للمملكة، المملكة المغربية، جا هو اللي عطاه ولدو، عطاه الولد هذا نمرود سيس، هو ابن مستشار يهودي في المملكة المغربية. باش نكشفوا حنايا الحقيقة، باش هاد الناس اللي راهم يدافعوا على الملك تاعهم، على واحد اللي قال لهم انتم عبيدي، يقول لك انتم انا مالككم، يقول لهم انا مالككم، المملكة شتايله مالك كاع ديك الدولة تاعه، كاش ديمقراطية عنده، يهضروا خوف منه، ماشي خايفين من ربي، وخايفين من واحد ربي خالقه، باش يجي يهضر لك على الدولة الجزائرية، ويهضر لك على الصحراء، باش يدخلوا هما عندنا مليون. حنايا ما ندو، حنايا يرسلوا نساهم، يرسلوا لنا الفاجرات تاعهم، ماذا بهم كي يدخلوا كي يرسلوا لنا الفاجرات للصحراء. الناس عطشانة فماك، الناس لا قاعدة فماك في الصحراء عطشانة. انا نقول لك يرسلونا، ماذا بهم يرسلوا، خير ما يروحوا يرسلوهم كيما رسلوهم في الحرب العالمية الثانية، اول دولة، اول مملكة عربية اللي رسلت نسائها les Allemands، اللي كانت مدعمه النازية. هذا الملك اللي مدعم الدول اللي تبغي تستعمر، كيما يقول لك مدعم الدولة الكيان الصهيوني، مدعمه كي راه مستعمر الصحراء الغربية. الصحراء بوليزاريو كي راه مستعمرها تما راه يدعم في اليهود، mais راه مستعمرين فلسطين. مع شحال كاينه من الدولة لا للاستعمار، وهما 5 دول وقيله ولا 6 مفوتين على نعم الاستعمار. ويقول لك انا رئيس الامة باش ندافع على فلسطين، وهو يفوتي نعم للاستعمار على المصلحة تاعه. وعنده مستشار، عنده ناس اللي يسيروا له في المملكة تاعو وهما يهود. وانتوما اللي راكم تهضروا تقولوا حنايا الدولة المملكة تاعنا، عمر مروك لا كانت مملكة. واليوم كي من هذه راني نقولها، حنايا مغنيه، وجده، سبته، مليليا، هادو تاع الجزائر، هادو اللي نشروا لكم الاسلام في المملكة تاعكم، هادو زوي نشروا لكم الاسلام، هادو جزائريات، نساء جزائريات نشروا لكم الاسلام. وجده مرة، ومغنيه مرة، وسبته مرة، ومليليا مرة. نعطيكم التاريخ تاع تاعكم. هادو 4 خواتات اللي نشروا الاسلام، نشروا كما يقول لك التفسير، القران، المذاهب، نشروا السنة النبوية عندكم فماك. وعمرها لا كانت دولة، كانت منطقة عسكرية تاع طارق بن زياد، داخل وخارج منها الاندلس، تاع داخل الاندلس ويخرج من الاندلس. كانت منطقة عبور ومنطقة عسكرية. نتوما عمر لا كانت عندكم دولة، وعمر لا خاطر الناشي تاعكم ندار في كره قدم. الاعلام تابع لليهود اللي نتوما تدعاو تقولوا خماسيه تاع سيدنا سليمان. لا، ماشي كيما هكا، وما تغلطوش في حقنا. حنا الجزائر، حنا الدولة الوحيدة اللي طردنا الاستعمار بالرصاص، بالقوة، ما طردناش بالبوس اليدين وبالركيع وبالذمه. بعتوا ذمتكم les Français، ومازال للان فرنسا تتحكم فيكم. والكلمة المشهورة تاع وزير فرنسا عندما قالوا له علاه نتوما تكره المروك وما تبغيش على مروك، قال لهم مروك صار لها كي المدامه تاعي، قال لهم نبغيها نهار اللي نرقد معاها. حق ما صارت ضجه اعلامية في مروك، كيف هذا يهدر كيما هكا. والمملكة عيطت للسفير تاع فرنسا، قال له كيف الوزير تاعكم هدر في الماريكان، هدر فينا اش هدر. قال لهم باللي مروك ما نبغوهاش، بصح نبغوها مين ترقد معايا. قال له صار لها كل مرة مين نرقد معاها، نبغيها غير مين نرقد معاها. يبغوها يبغوا مخابر، يبغوا يشوفوا الجزائر كي راهي دايرة في الحداده، يبغوهم كيما هكا، ولا يبغوهم من يبغوا يديروا لنا المشاكل برك. يبغوا مروك يبغوا يديروا لنا المشاكل، هذا مكان. ومروك تاريخيا من البكري خداعة، يخدعوا الجزائر من البكري، يخدعوا الجزائر من بعد 1830. هما اللي داروا الجوساسه على الجزائريين وعطاو كاع من فرنسا تدخل علينا. السلطان تاعهم راه هارب لي الاسم تاعو، السلطان تاعهم هو اللي دخل علينا فرنسا، هو اللي دار الجوساسه على الجزائر. عطاهم النهار اللي ما فيهش l'armée، النهار اللي يكون في خاص دخلوا علينا في نهار تاع عطله. فرنسا دخلت علينا، هجمت علينا في نهار تاع عطله. باش هذا تاريخ لازم يعرفوه هذا الناس. وابناء الزينة اللي جابهم هو ابن زينة، الملك تاعهم ابن زينة، وهذو الحاشية تاعو كاع ابناء زينة. داعيه تقرا في القران، تخاف من ربي، وتدعي للاسلام، وتدعي للسنة النبوية، وتركع الواحد ما يسوى شيء. يا ودي ما تركعش، يسوى ولا ما يسواش، ما تركعش الواحد ربي خالقه. الصحابة ما كانوش يركعوا الرسول، كانوا يتبعوا في الرسول، كانوا يتبعوا في السنة النبوية، صح. ما كانوش يركعوا له هو، كانوا يركعوا لربي، كانوا يصلوا لربي، يدعوا لربي، كانوا يتبعوا الرسول ويسمعوا له يسمعوا القران تاعو، الوحي متبعينه. ومتبعين السنة النبوية تاعه اللي جابها، الرسالة اللي جابها. بصح كانوا يعبدوا في ربي، ما كانوش يركعوا للرسول صلى الله عليه وسلم، كانوا يركعوا لربي. انتوما اللي خليتوا السنة النبوية راكم تركعوا بنادم يهودي، هذاك ابن زينة تاع يهود. نتوما باش تهضروا، حنايا لو كان نبغوا نستعمروكم نجو غير عند الحداده ندفلوا كاع الشعب الجزائري يدفل دفله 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 دفله، ما نخسروش عليكم الرصاص. كل واحد جزائري يطلع دفله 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 تغتلوا غير في الطفل تاع الجزائر، هذا مكان. ولا نستعمروكم بالحمايه المدنية. والله رانا من نديروا l'alerte ال huitième BB تاعنا راهي مي يبغوا يسيرجوا صبابيطهم les rangers تاعهم، انتوما تنوض عندكم l'alerte numéro 1، كاع تنوضوا كاع توجدوا رواحكم. حنايا غير تسمعوا التسراج تاع الصبابيط راكم تنوضوا تجروا. انت كنت تقول لي بلي يعني مرحبا بهم، بغاو يقدموا مرحبا بهم، يعني ماذا تقصد بكلامك سيدي؟ يا ودي بالتفال بالتفال بالتفال، حاشاكم حاشا المشاهدين، بالتفال ردوهم بالتفال تو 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 تي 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 تيديهم البحر من جهة جبل طارق، تيطيحوا في البحر، تطيحهم كاع في البحر. يقول لك يا ودي وجده، وجده الرايس تاعكم زاد في وجده، وجده تاع الجزائر، وجده فرنسا مي دخلت علينا ولا تهاجر لنا ولا تنفينا في والدينا وجدودنا، راحوا سكنوا في وجده. وجده نتوما ما عاونتوناش في الثورة، عاونونا الاطراف اللي كانوا في الحداده، الجزائريين اللي كانوا عايشين في الحداده، كبروا وهما كبروا، ولادهم كبروا، زادوا ولدوا ولادهم كبروا، هما اللي عاونونا في الثورة، في الثورة المجيدة تاع اول نوفمبر، هما اللي عاونونا. نتوما ما عاونتوناش، نتوما وليتو، نتوما بعتوا القادة الملك تاعكم باش يدي الاستقلال، حتى باع القادة القادة الثوري، القادة تاع الثورة تاعنا باعهم لفرنسا باش عطاوكم الاستقلال تاعكم، تبعتوا الذمة تاعكم باش ديتوا الاستقلال. وما حنا الجزائريين نستعمروكم، راني نقولها لكم، ما نتيروش عليكم بالرصاص، ندفلوا عليكم تموتوا. حنايا ال huitième BB تاعنا تمسح غير تسيرج غير صبابيطو تنوض عندكم numéro 1. نستعمروكم بالحمايه المدنية، بالماء نستعمروكم، بالماء نرشوا عليكم الماء نقتلوكم. خطونا ما تهضروش علينا، ما تسالوا والو، هذيك ماهيش بلادكم، هذيك كانت منطقة، هذيك منطقة عبور، مروك كانت منطقة عبور. انتوما كاع كيما انتوما كاع كيما صرالكم ابناء زينة، كانت الناس تفوت تغتر تغطس وتجبد تغطس وتجبد وتروح، كانت الناس وما تبدل الزيت عندكم وتروح. ومالكم موت واليوم بتولوا رجاله، هادو سبته وملينيا تاعكم ليا، روحوا دوروا مليه، هادو سبته وملينيا ومن بعد دوروا قولوا عطونا حقنا، ديروا ثورة مع اسبانيا ادوا حقكم ومن بعد دوروا. نتوما شعبكم اللي في سبته وملينيا قال لكم حنا خاطيكم وخاطينا، حنا des Espagnols، الشعب تاعهم قال لهم حنا des Espagnols، حنا خاطينا، حنا اسبانيا تحكم فينا. درتو منا هاو مين ما دوروا لاصقيني في جرتنا، ها كل واحد يروح يشوف واحد يدمروا فيها، هاو جايين عندنا حنا. هذه هي العربي خويا، وتحية الجزائر وتحية الجيش الشعب الوطني الجزائري، ونهدوها لطارق وعبدو خونا. صح اخويا وغاشي مستغالي. صح العربي خويا صحيح.